إذا مرض الولد تمرض ما يجيها النوم، وإذا جاع تجوع، وإذا سهر تسهر، ولذا كافأها الإسلام. هذا في تعاملها. أما في حملها حملته كرها. أنت إذا شبعت مرة من نص كيلو ولا كيلو ما جاك النوم، تقوم تأخذ لك مهضمات ومقضمات علشان شوية أكل في بطنك. كيف بأمك اللي حملتك كرها 9 أشهر وأنت تتغذى على غذائها وتعيش على دمائها وتتقلب لك في الليل والنهار وبطنها مملوء بك، ثم أيضا يأتيها الألم الشديد والذي عبر الله عنه بأنه كرها، ووضعته كرها، آلام لا يعلمها إلا الله، ما نعلمها نحن الرجال، ما يعلمها إلا النساء. فهذه الأم لها حق، تحبها وتبرها وتشفق عليها ولا ترفع صوتك عليها، وتحقق لها رغباتها ولا تنهرها ولا تغضبها، ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.